اليوم 27/5/2014. هذا محول جبلة يم مدرسة عايشة. المحول شوفوا شلون المغاول، شوفوا المغاول ركب سقف جديد، شوفوا الكهرباء، وقط الشينكو القديم قطة داخل. شوفوا الشينكو، هذا الشينكو، تدرون هالشينكو هذه شفتوها ايش بعدها عن الكيبل؟ طالع هذا كيبل كهرباء وهذا شينكو حديد. لو الشينكو دز الهواء او تعبث فيها واحد شو يصير؟ لهالمكان كله هذا ينفجر. شفتوا؟ ها يعني وزارة الكهرباء مسؤولها، المسؤول اللي على المحولات الحول، اللي مع الأسف مخلي الوضع هالشكل. شوفوا هذا تبع وزارة الكهرباء، شوفوا هذا تبع وزارة الكهرباء، وهذا المحول وفي حماماته وياه. شوفوا هذا المحول زي ما يكهربنا. شوفوا. السلام عليكم.